2M Presse. ما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شو كي تتخرج مفقعه تبارك الله ورقيقه وتتجي محمرة حتى من التحت. هانتوما شوفوا حتى من التحت تجي محمرة رائعة. المهم تطلع شي لذة وتتجي زوينة وراها سهلة، يعني ما تتعذب ما والو. ايوا شي like وشي commentaire زوينة وعلى يخطيكم. نتمنى المشاهدين الجداد تما يدخلوا عندنا ويشوفونا ولا يخطيكم. السلام المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ رجعت معكم فيديو اخر ديال هاد الدوازاتين. انا اليوم بغيت ندير البهله نشاركها معكم حتى هي. المهم ما نعطيش عليكم، انا دغيا نقول لكم شنو كاين. عندنا كيلو الفوس، عندنا جوج كيسان ديال الجنجلان. الجنجلان يكون تشدوه وتنحمروه في الزيت، تنقليه في الزيت وتنحمروه نص تحميره. ها نتوما كي تيجي الجنجلان معلق في هكا، تنشدوه تنقليوه في الزيت تيولي يدير طق طق طق، وتنصفيوه وتنطحنوه نص طحنه، نص طحنه. وعندنا اللوز ها هو حمرناه، طاح اللوز بقى شي ها هو تا هو حمرناه، ها هو حمرنا اللوز. دابا يا جوج كيسان ديال اللوز محمرين. المهم هنا انا درت كيلو الفورص هذا باش ما ننساوش، عقلوا معايا. نديرو طريقه الملحة، ها هي جوج كيسان ديال الجنجلان، جوج كيسان ديال الجنجلان وجوج كيسان ديال اللوز. ها نتوما واللوز خليتو طحنتو حمرتو طحنتو، ها هما. نديرو فيه معلقه ديال القرفه، القرفه ها هي لاله صارت. نديرو معلقه ديال القرفه، نديرو فيه المسكه حره مدقوقه. انا دقاتها لي ساره، ها هي طارده، هي دقات لي قرفه و المسكه حره وسنيده. ودابا تتبقى غير الخميره، الخميره ها هي 3 الخمارات ما تنديرهمش دابا، وربعه الزبدة مذوبه، وجوج كيسان الزيت، وجوج كيسان السنيده. خلاص السنيده عطيني السنيده بنتي نديرها مع الخليط. المهم ها جوج كيسان الزيت، وندير دابا السنيده كيسان، نديرو السنيده ونخلط هذا الخليط مزيان. عاد نزيد هاد الزبدة نبقى نسند فيها هكايا هكا ونزيد الزيت. ها جوج كيسان سنيده ها هما. السنيده يستحسن، انا تنأكد عليكم بقاو تقلبوها ما تجيبوهاش غليظة، هي رقيقه. ما تجيبوش السنيده اللي كتكون في الميكا، جيبوا اللي كتكون في الكرتونه ديال بلادي. بالله بالله بلادي يا زيت ديري لي الزبدة اللي جوا في الكيسان هكا. ودابا هاد القوام كله اللي ناشف هو هذا، انا ما درتش فيها غير الخمارات لان انا غنديرها في ميكا. عرفتي الريحة ديالها تجي تتحمر. ولا داك الجنجلان، انا الجنجلان دابا هي في الفقاس، هي في الا استعملتو في الفقاس ولا في السلو ولا لا، ضروري تيعجبني يجي مقلي خير ما تيجي محمر، تجي فيه واحد النكهة زوينة. ياك ميكا ولا طايبه؟ ساره لي اختي لي ما خليتي بداك ويلا حتى صاحبتي الدرسه. شوك تانا في الدرسه ما خليتي الحيوط كليتيهم. تبارك الله مع انا غليظة. والله تيقول لك بنادم الرقيق شحال يصرف من الرقيق. انت لكي منشار طالعه ساطه ساطه. ها هي الزويسه انا ذوبنا هاد الزبدة ذوبناها، ها هي غنخليو كلشي كما خليتها. هذا. هذا 200 الزبدة، هذه 250 غرام. ويستحسن تصوب بالزبده ديك سنطرال، يستحسن تجي زوينة اللذة، تجي زوينة ديالها. وغندير هاد الكويس والكويس الاخر بلاتي تندخل هاد الزيت وهاد الله، ونبقاو هكا ما فيها لا بيض لا والو بنت. هادي راها قديمة، هادي هي غريبة الزيت اللي كنا نقولو زمان، تتجي مزيناتها. وانتوما كما تتشوفوا انا دخلت ديك الزبدة وديك الكاس ديال الزيت، ومازال نزيدو هاد الكاس الاخر. ماشي تزيتوها تتولي تكور عادية، خصكم ما تدخلش تجمع دغيا. ومع الدليك خلاص، فاش حنا ما غندلكوهاش بزاف، غنديرها في ميكا، غنديها ونجيبها شي شوية ونديرها في ميكا ترتاح، نحسب لها شي جوج سوايع هكاك، عاد نجبدها نزيد هذوك الخمارات ونضرب لها شي دلكه عاوتاني شي ربع ساعة دليك، وعاد نرجع نخدم فيها. يلا زيد لينا ساره داك الكويس. ساره شوفي ساره، شوفي شوية شوية شوية، شوفي ما تخسري الشغل. عرفتي ريحتها غزاله ما نقولكمش. ضربتيني برجليك اصاحبتي. Pardon. كبي الزيت على ما تطفى الكاميرا. حنا المهم حنا نبقاو معاها هكا هكا، تندخلوا لها هاد الزويته عاوتاني هكا بحال تتعصروها هكا. صراحة مزيان تتكمش. تحية الفدوى. فدوى الزيتون. كنت كنسالك واحد الفيديو الزيتون. والله الا تيسالوك المشاهدين جيت تصاوبي معاهم شي فيديو الزيتون معقد عاوتاني، شي زيتون مشرمن داكشي شغال يديك. زيتون القرية. تحية للناس القرية. هادشي زمان زوين، داكشي زمان زوين زوين. كلشي تيكون فيه بنينه بنت. والله حبيبه فيكم كلشي. كانت امي الله يرحمها تتصوب لنا واحد، تجيب واحد المناضه سميتها جيدور وتتصوب لنا فيها البيض، وتدي ديك القصعه كبيرة غارقة، كان شحال هادي كان بصعيك غارقين، تحمرها ودير الطحين، تتحط لها جوج سطوله تضرب وعيط لي ضرب معاك، وتغسل لها الوجه ديالها في الكوك. عرفتي كانت تجي رائعة. درت بحال تبقى نقول حاجة ونعاود تنحفظها لك، تتحفظيها لك. انا كنقول حاجة. ها انتم المشاهدين، ها انتم شوفوا، ها هي دابا دخلنا لهاديك السويسه، ها هي كلها بحال بحال، وفي نفس الوقت ها هي باقا، ها هي واخا طابت مازال ما تتجمعش، مازال. ها انت شوف، ها انتم في نفس الوقت واخا هكا، ها هي كلها ولات بحال الكسكسو، ولكن ماشي تدير لها هكا وتجمع. غندير لها هكا ما تجمعش، ولكن اش غندير فيها باش ندير فيها انا حاجة ندير فيها هكا وتدلك. دابا انتم المشاهدين انا جمعتها في ميكا، هانتوما تتشوفوا، ها هي انا جمعتها في ميكا دابا، وغنديرها في الثلاجة واحد ساعتين المكانة. وما درتلهاش الخمارات اللي هما 3 الخمارات، ما درتهم لهاش. تندير ساعتين في المكانة ونجبدها، ندير لها واحد الجهد ديال شي قسمين ولا ربع ساعة، نديها ونجيبها ديك الخميره مع فاش ديرها في الثلاجة تتزيد تصاح. ندلكها حتى ترخى، ندير فيها ديك الخميره وندلكها حتى ترخى ونرجع معاكم. وها نتوما كيما شفتوا، ها حنا جبدناها من الثلاجة، ها هو شفتوا غنجبدوا الخميره ديالنا. اري ديك المقصه فاطمة، حيت هذيك القصعه الاخرى جبت هذيك القصعه الخشب شوية كبيرة مرخرخه مرحبا. فيها شنو قلت؟ مرحبا. كيفاش مرخرخه؟ مرخرخه هي الساعة بقينا نلعبوا هذيك الخطرة طاحت فهمتي الزيادة. احسن هذه ريقه باش يمسك. تنديرو هاد 3 الخمارات، تندير شي شوية تبقاي معاها هكا حتى تدخل ديك الخميره وما تبقاش هكا بالثلج مع البردس. ما درتهاش في ال congélateur، درتها ماشي في المجمد، درتها في الثلاجة عادية. خصها بحال تقيد الكيفات حتى تسخن في يدك، كل ما سخنت في يدك مزيان تتساعدك. قصعتك بحال في بوتفتاح. ايوا انا راه فيا بوتفتاح ماشي عاد قصعتي، حيت خشب تتكون خفيفة ماشي بحال الطين. دابا تتكملي عاد نرجعو مع الماء. اييه ها نقاد لك فيها تان. ها نتوما دابا من دلكت البنات، ها نتوما شوفوا ها وليتي تتحطيها هكا الراسه وسخنات العجينة بدات راسنا دلكت. ها نتوما دابا تشدو هكايا وتنبقاو نديرو لها ديك الحال هكا بحال هي، كلما كانت شوية مدهشه خير ما تجي صغيرة. تنبقى نسخنها في يدي هكا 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 وتنبرك عليها هكا هكا. تدير هادي ماشي بحال الغريبات الاخرين، تبرك على يدك هكا هكايا وتجي شوية رقيقه. واخا حنا تنديرو لها هاد المول ديالها تجي خاوية من الاخر، تعرف راه الحاجة ديال الطحين واخا مقومه وهذا، المهم تتبقى تسمى تاع الطحين. ها نتوما نبقى نبرك هكا وهكا وهكا وندير السير ديالها وداك التسخان اللي كتسخن. هي تتسخني على بيدك ولا بيدك هكا، نسخنها وندير لها هكا بيدي هكا، نبقى نقادها بحال تندخلها هنا وتنبقى نبرك عليها بهاد ها نتوما نبرك عليها هكايا وتنحطها في داك المول باش تجي مغرفه من التحت. ها نتوما هي ما مشقوقه ما والو، ولكن مجرد تدخل تتشق. انا دابا باش نكمل نرجع معاكم دابا. ها نتوما كيما شفتوا انا دابا كملت هاد الطبيصيل هذا، انا نديرو في الفران رديتو يسخن، شعلتو من الفوق ومن التحت ديال الضو. هي في الفران تاع الضو ولا فران الزنقة تتجي رائعة خير من ديال الغاز. دابا هو سخن، غنطفيه من التحت ونخليه من الفوق حتى تشق، عاد نشعل عليه من التحت. هانتوما كيما شفتوا ها هي دابا دخلناها الفران وخرجناها، شوف كي تتخرج مفقعه تبارك الله ورقيقه وتتجي محمرة حتى من التحت. هانتوما شوفوا حتى من التحت تجي محمرة رائعة. المهم تطلع شي لذة وتتجي زوينة وراها سهلة، يعني ما تتعذب ما والو. ايوا شي like وشي commentaire زوينة وهلا يخطيكم. نتمناو المشاهدين الجداد تا ما يدخلوا عندنا ويشوفونا، وهلا يخطيكم. bye bye. 2M Presse. ما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.